بس كده 5 جنيه. 5 جنيه. امسك يا احمد. بقول لك ايه يا حبيبتي، أوه. يلا امشي من هنا. ماشي همشي اهو. قلبي مل الشيء. بقول لك يا جعفر، هنعمل خير وهنطلع اكسبلور والناس هتكتب لنا في كومنت يا بنحبك، بس استنى اما افطر الاول. ايه ده؟ مالك كمان اللي موقفك كده؟ مالك في ايه؟ ايه يا عيال؟ العيال مالها؟ خلي مني متضايق. خدوا منك بتاع اللعب؟ يا نهار اسود. طب بقول لك ايه؟ هروح معاكي بس هنطلع اكسبلور النهارده؟ تعالى بقى. طب خد يا ستة ده انت جعانه كل دول. انا عايز جبنه بقى. ماشي هجيب لك جبنه، تعالي بس وريني الناس الاول وبعد كده هجيب لك جبنه، ماشي؟ يلا. انا مش جبان، انا مش تمام. اي خدمه يا اخواتي، اللي انتوا عايزينه جبنا لكم اللعب كلها واللوله كلها. ابيع دول بقى. بيعهم ب5 جنيه. قرب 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 اهو. ايه؟ هم دول؟ طب استنى انت بقى يا منى، بقول لكم يا رجاله، هو مش حرام عليكم لما تفتروا على واحده غلبانه بتبيع الحاجات دي وتاخدوا منها الحاجه دي؟ وانت بقى يا حنان اللي جاي تجيب حقها. بقول لك يا هو صاحبي بيعمل الشويه دول عشان يطلع اكسبلوز زي الاول. انسى يا حبيبي. طب امسك كده ده بعد اذنك، وريني كده يا حبيبي. امسك الحاجه بتاعتك دي، خليكي واقفه هنا. هات كده يا حبيبي الوش، تتراهنوا على اللي انتوا عايزينه، ان الناس هتكتب في كومنت بنحبك يا مزيكا. عايزين نشوف. طب بقول لكم ايه يا جدعان، انا متراهن معاهم ان الفيديو ده هيطلع اكسبلور، ما تكسفونيش واكتبوا في كومنت بنحبك يا مزيكا. يلا بعد اذنك يا حبيبي، انت قوم من هنا بقى. يلا يا حبيبي يلا. منا اي خدمه زماري بقى يلا. هنقول للناس ايه؟ طلعوا الفيديو ده اكسبلور. قول لهم طلعوا الفيديو ده اكسبلور. انا مش غير. طلعوا اكسبلور.